هربت من هون. وين البابوج؟ ليكو يلا يلا قوم خلصني، قوم خلصني يلا. ولك قوم خلصني يلا بقى. 5 ضرب 5 ايش عاد؟ لحظة لحظة، عرفت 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 عرفت، بعرف بعرف عرفت عرفت. 65. شعد. 5 ضرب 5 25 يا غبي، فتحوا لمخك. خبر عاجل سيداتي سادتي، تم في صباح هذا اليوم فقدان شخصان كانوا خارجين من المدرسة، على من يجدهم إخبار أقرب مركز حكومي لإيصالهم إلى أهاليهم. اثنين انفقدوا من قدام المدرسة. خبر آخر، وقد أعلنت الحكومة أنه المدعو المجرم علي دعشري قد فر من السجن هاربا من أيدي الحكومة، على من يجده إخبار أيضا أقرب مركز حكومي. ابقوا في منازلكم حتى يتم إلقاء القبض على المدعو علي دعشري. ولي شو هالمصايب هاي؟ اصحى يا ابن الصرامي. وين أنا؟ ليش الدنيا عتمة؟ عبادة، ايش عم تعمل انت؟ ظبطتها الطيارة؟ ايه سويتها، هالمرة صارت غير شكل. كل ما بتقول هيك ما بتطير. لا لا لا، هالمرة رح تطير للسما، ظبطتها تظبيطة منيحة. يلا يلا امشي نطيرها يلا. يلا روح ليحك. عندك انت وياه وين رايحين؟ بدنا نروح نطيرها الطيارة امي. لا اوعكم تنزلوا على الشارع، الخطف صاير على بموزي. ومنو هذا عم يخطف بالله؟ ال 11 هرب من السجن يا غبي. خلص احنا رح ننزل طيارة تحت نجي فورا، يعني هون تحت ما راح نبعد كثير هون. ارفع لفوق انت، ارفع لفوق، ارفع لفوق. ارفع لفوق لفوق لفوق، ارفع ارفع. لك ما عم بتطير هي خربانة. طول بالك رح تطير، رح تطير، انت ارفع لفوق، ارفع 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 لفوق، ارفع ارفع ارفع. To 6 days later. ما قلت لك ما راح تصير، خربانة هي مكسرة كمان. ليش بعرفني؟ امبارح هالمرة زبطت. قوم على البيت يلا قوم. يلا. محمد جودة. الو، انت وينك؟ انزل بسرعة لتحت. ليش؟ ايش في، شو صاير؟ اخوك مجودة خطفوا ال 11. شو؟ خليك جاي مباشرة. شو بك؟ ليه عم تركض؟ راجع راجع. ها ليكو، فهمني ايش صار؟ وشوف انت بعينك. لك هذا خطفوا نظامي. شلون بدنا نعرف مكان راح عليه؟ انا قدرت اهرب من مكان اللي عم بخطفوا من الشباب. تعال لك وين؟ بتعرف محل؟ بعرف. طب جهز حالك، بدنا نطلع بعد شوي. وين ما عم نلاقي حدا؟ ها؟ خلينا نروح من هون. وين راح هذا؟ 11 11 في اثنين من جماعتنا صاروا عندنا بالغابة. الحقني.